دعم الثورات الملونة هو ما يسمى ربيع العربي، أسفر عن الفوضى التي تشهدها العلاقات الدولية. الرئيس الروسي فلاديمير بوتين أكد في مداخلة له خلال منتدى سان بطرسبرغ الاقتصادي الدولي أهمية منع انهيار الدولة السورية، لأن ذلك سيهدد الاستقرار العالمي والإقليمي. من الأهمية بمكان عدم السماح بانهيار كامل للبلاد، لكن إذا ما استمر الوضع على ما هو عليه اليوم فلا مفر من انهيارها، وهو أسوأ احتمال لتطور الأوضاع، لأن ذلك لن يعني بالضرورة أن الدويلات المتشكلة ستتعايش مع بعضها في وئام وسلام بعد انهيار الدولة، لا إن ذلك سيشكل عامل زعزعة للاستقرار ليس في المنطقة وحسب بل وفي العالم أيضا. بوتين تحدث عن أهمية مكافحة الإرهاب في سوريا، لكنه أكد أن لا حل إلا سياسي للأزمة. الدستور الجديد والانتخابات البرلمانية والرئاسية المبكرة برقابة أممية أساسية على طريق التسوية. هناك توافق مع الرئيس السوري بشار الأسد حول الموضوع، وكذلك هناك مقترحات أمريكية اعتبرها بوتين تستحق البحث. أنا موافق على مقترح شركائنا وبشكل خاص الأمريكيين، وهنا الأمر لم يعد سرا لا في المنطقة ولا لدى الأطراف المتفاوضة من المعارضة والحكومة. أرى أن المقترح الأمريكي مقبول، ويجب التفكير في إمكانية ضم ممثلي المعارضة إلى مؤسسات الدولة الفاعلة الحالية كالحكومة مثلا، وهنا يجب التفكير بطبيعة صلاحيات تلك الحكومة، ويجب أن نكون واقعيين ولا نسعى خلف أهداف غير قابلة للتطبيق. يقول شركاؤنا بأن الأسد يجب أن يرحل اليوم، ثم يدعون غدا إلى إعادة هيكلة السلطة، ويربطون ذلك أيضا برحيل الأسد. كل ذلك غير واقعي، لذلك يجب المضي خطوة خطوة لتحقيق الثقة بين الأطراف المتنازعة، وإذا تم فسنمضي قدما نحو الانتخابات والتسوية الشاملة. إلى ذلك حذر الكرملين من أن منطقة الشرق الأوسط قد تغرق في الفوضى في حال استخدام القوة لإسقاط حكومة الرئيس السوري بشار الأسد، كما أن الدعوة لضرب الجيش السوري غير عقلانية ولن تساعد في مكافحة الإرهاب. في موسكو تأكيد على تواصل عمليات القوات الجوية والفضائية الروسية في سوريا، وكذلك على وجود مشكلة تتمثل في فك الارتباط بين من يسمون بالمعارضة المعتدلة وتنظيم جبهة النصرة الإرهابي. هذه الظاهرة بحسب الكرملين لم تعد سرا، وهي تعرقل بقدر كبير جهود محاربة الإرهاب الدولي. سارغونا دايرتي، موسكو.